كل ما نشري cosmétiques تاوعي نقول هذه المرة نبارطاجي معكم كامل واش شريت، نقول لكم الحاجة اللي موالف نستعملها وكل مرة نشري منها، ونقول لكم على الحوايج اللي اول مرة نشريهم ونجربهم. بصح في كل مرة ننسى ونروح نستخدمهم عادي بلا ما نبارطاجي معكم حتى حاجة. بصح من المرة هذه ان شاء الله اي حاجة نشريها راح نبارطاجيها معكم. نبداو بهذه، عندي شحال من عام نشري منها، كنت نشريها كانت القرعة تاعها تجي صغيرة، هذه المرة كبرونا الحجم وزادوا في البخي، راها دير 100,000. بصح ما تندموش عليها، بزاف هايلة، ريحتها تبقى وشابه وفيها شحال من لون. انا ال bleu تعجبني بزاف، على بالي راح تعجبكم وكون عندكم نفس الذوق تاعي. هاي لكم واسمها لونا، دير 100,000، وفيها ال rose وفيها ال blanc وفيها ال bleu، وش فيها ثاني نسيت. المهم شوفوا لي ال bleu شحال شابه كي تروحوا تشرو. نروحوا للحاجة اللي انا راني ندخل في يدي راح نخرج ما على باليش واش. كاينين هذو، شوفوا هذه ديما نشري منها، بصح يا تتكسر يا تتبحر، المهم ما تقعدش معايا بزاف، بصح انا ما نستغناش عليها وكل ما نروح لل cosmétique نشريها parce que هايلة. المساج بها يعجبني بزاف، تحفز لك الدورة الدموية للبشره وحاجه مليحة، يعني اذا انت داومتي عليها ما تقدريش تحبسيها. وكاين هذو اول مرة نشري من هذ la marque، دير 42، بصح يبانو حاجة شابه. نروحو للمنتج الموالي، حتى هذو اول مرة نشري من هذ la marque، بانوا لي هايلين، راهم يديروا 95,000. من بعد اي حاجة ما عجبونيش ولا عجبوني راح نبارطاجيها معكم. كاين بزاف les produits شريتهم جدد، اول مرة راح نجربهم معاكم. كيما هذا، شفتهم بزاف حكاو عليه، شريته 140,000 كيما راكم تشوفوا، راح نجربو والنتيجة كيما راها راح نبارطاجيها معاكم اكيد. وفي العطور كاين بيلا غنية عن التعريف، ريحتها بزاف شابه، ريحتها جاية تريح ريحة الورد، هو عطر صيفي بامتياز، mais انا نديرها صيف وشتاء، ريحتها بزاف تعجبني. السعر تاعها ما بين 320 حتى 350، كل cosmétique كيفاش يبيعها. شوفوا هنا كيفاش تجي دايرة من الداخل. وزيد ريحتها البنات تبقى، ماشي هذيك اللي ما طولش وتروح، لا لا، هذه تبقى حتى وين كي ديريها راح يسقسك واش راكي دايرة. باختصار اللي ما راهيش مجربتها تروح تجربها بدون تردد. وهذه déodorant لبنتي صغيرة. انا خلاصو les produits اللي في ال sachet، حبيت لو كان نزيد كي نزيد نجبد les produits، mais خلاصو. وكاين حاجة البنات، اي وحده راهي حابة تشري كاش produit ما على بالهاش est-ce que مليح ماشي مليح، حابة تعرف التفاصيل اكثر عليه، تبعث لي. انا اذا كنت مجربته راح نبارطاجيه معاكم، اذا ما كنتش مجربته نشريه نجربه ونبارطاجيه معاكم.